وصل الحد في بعض الكتل أنه تزيل من الخوف من الانتخابات المقبلة، الإعلانات وحتى الدعايات الانتخابية. يعني شو يصير مثلا هذول اللي دا يخوفون الناس، قسم منهم يقولون لهم اجى سلاح للمحافظات الغربية، قسم يقولون لهم البعثيين راح يجون، قسم السنة راح ياخذ. متى فرح المواطن ذكي ويعرف هاي الكلاوات بعد ما تمشي عليه. فهم لو يروح يدورون سوالف تدفع المواطن للمشاركة، هاي الشعارات ما تدفع الناس للمشاركة. برامجهم اللي يوعدون بيها الناس وقادرين على تنفيذها هي اللي ممكن تخلي الناس يشتركون بالانتخابات. أما هاي الكلاوات فصارت قديمة مرة. برأيك اليوم أكو ولاية ثانية لرئيس الوزراء الحالي؟ صعب. يعني أنا أتكلم الآن، متغيرات الغد باكر ايش راح يصير ما أعرف، لكن إلى حد اليوم اللي دا نحكي فيه إلى الآن هو لا يخضع بدعم الإطار. نعم. الكتل السنية إلى الآن ما حاسمة أمرها معاه، حتى لو قالوا له إحنا وياك. إذا قالوا له إحنا وياك فتمشية أمور، لكن موقف ثابت ورصين في دعمه ماكو. حياكم الله مشاهدينا بحلقة جديدة من برنامج ليش سياسة. ضيف حلقتنا لهذا اليوم السياسي المستقل الأستاذ محمد سلمان الطائي. حياك الله، نورت. أهلا وسهلا، نور بوجودكم. حياك الله، أهلا وسهلا. حضرتك مطلع على المشهد السياسي في العراق من زمان، لو ردنا نصف المشهد الحالي السياسي في العراق، تفضل الجو لك. شكرا على هاي الاستضافة، ونقدر عاليا جهودكم في إظهار حقيقة الوضع في العراق. نعم. الانتخابات ستجري في موعدها المحدد، وتتشكل حكومة جديدة، وأي منغصات اللي دا نسمع احنا بالإعلام اللي دا يصير ما راح يصير. نعم. ومخرجات العملية الانتخابية أيضا تكاد تكون واضحة. يعني الكتل السنية معروف من اللي راح يفوز، والكتل الشيعية كذلك، والكتل الكردية. نعم. فالوضع الانتخابي في هذه المرحلة من أفضل ما يكون على الصعيد الفني. طيب، على الصعيد الفني وعلى صعيد المخرجات ماكو لا تهديدات أمنية، لا اكو اضطرابات في الشارع، لا اكو تهديدات خارجية للدولة العراقية. فأعتقد أن الانتخابات ستجري في أجواء آمنة، غير قابلة للتأجيل أبدا ولا ساعة واحدة. طيب. الانتخابات ما تتأجل ساعة واحدة، مو يوم واحد. طيب، خلينا نحكي عن التنافس السياسي اليوم. هل يا ترى هو تخطى حدود المعقول؟ أبدا، التنافس جدا طبيعي. نعم. وبميزة، ميزة هذه الانتخابات هو خلو البرامج الانتخابية لكل الكتل من أي شيء جديد. ما عندهم برنامج جديد يطرحوه للشارع يجذب الرأي العام. نعم. ويدفع للمشاركة في الانتخابات. ما يجري الآن هي عمليات استهداف وتسقيط متبادل. هذا يحكي على هذا يطلع تسريبات. نعم. على هذا ينتقد على هذا، وهذا يدلل على غياب البرنامج الحقيقي. ولا واحد طلع قال أنا إذا فزت راح أحل مشكلة الفساد. نعم. أو أحل مشكلة المي، أو أحل مشكلة النازحين، أو أحل المشاكل الكبرى اللي يعاني منها. طيب، هذا التنافس وهذه التسقيطات اللي ببعض الكتل السياسية، طيب ما تأثر على عقلية المواطن من ناحية الانتخابات؟ أكيد تأثر عليه، أنه يقول لك أنا هسه هذول ما دا يحجون، واحد دا يحكي على واحد دا ينتقد واحد دا يطلع سلبيات الآخر. طيب أنا جاي حاط نفسي بيناتهم وراح دا أصوت لهذا، ليش ما أروح؟ لذلك هذا التسقيط سيدفع يعني الناس للمقاطعة أكثر. نعم. في ظل غياب البرنامج الحقيقي. طيب، خلينا نحكي عن مفهوم التفرد بالسلطة وأيضا الحزب الحاكم. شنو هي أبرز أسبابه؟ هو تفرد بالعراق ما يصير أبدا. أي شخص مهما على مكانه ومهما جاب مقاعد ما يقدر يتفرد. نعم. لوجود قوى كثيرة قادرة على أن ترجعه وتعيده إلى رشده.
لكن يقابلها بالمقابل الطموح الشخصي في تجديد الولاية، يبدي يتصرف وكأن الآخرين ما موجودين. نعم. ويبدي يوظف موارد الدولة حتى يضمن الولاية الثانية أو الولاية الثالثة إله، وبعدين يصطدم بحقيقة أنه لا عدد مقاعد تفيده ولا عدد الأصوات اللي جابها، القضية تنتهي بتوافق سياسي. نعم. فقضية التفرد في إدارة الدولة بالعراق يعني تكاد تكون مستحيلة، لا الكردي يقدر يتفرد ولا الشيعي ولا السني. طيب خلينا نحكي أيضا عن، تعتقد اليوم الانتخابات الحالية هي الأهم والأقوى؟ لا طبعا. انتخابات عادية. نعم. شأنها شأن أي انتخابات أخرى. المفارقة الوحيدة اللي ممكن تحدث هو سرعة إظهار النتائج. يعني المفوضية إذا شدوا حزمهم واشتغلوا زين وقدروا يعلنونها خلال 24 ساعة أو 48 ساعة، هذا المتغير. أما هي الأهم وهي الأكبر وهي الحاسمة وهي الكذا، هاي كلها سوالف وشعارات انتخابية غير حقيقية. خلينا نحكي عن نقول اليوم الانتخابات المقبلة راح تحدث انتقالة بين المحافظات؟ لا كل محافظة، أولا مجالس المحافظات شكلت. نعم. والمقاعد النيابية ما راح تأثر على شكل المحافظة. ما راح تأثر. الحكومات المحلية تشكلت وانتهى الموضوع. نعم. الأعداد ما راح تصير، يعني مثلا بغداد السنة راح يجيبون 40 مقعد، الشيعة راح يجيبون 30، ما راح تصير. يعني هسه زيادة 4-5 مقاعد زايد ناقص مو أكثر. نعم. الخارطة الانتخابية تكاد تكون ثابتة، يعني مثل الدورات السابقة، ما راح تحدث بها هزات كبيرة لافتة للنظر. نعم. خلينا نحكي عن أكو حملات تصير، حملات تشويه في بعض المحافظات من أجل تشويه سمعة الانتخابات أو حتى الكتل والتحالفات. خلينا نحكي عن هذا الموضوع أيضا ما راح تأثر. أنا شوفي ستي الكريمة، أنا رجل واقعي، أتكلم من واقع ومن ميدان. هي اسمها معركة انتخابية، بيها الإعلام وبيها المال وبيها موارد الدولة وبيها التدخلات الخارجية، كلها بيها، لكن في النهاية ما راح تنتج أي شيء. المقاطع راح يبقى مقاطع، واللي يريد يشارك يبقى مشارك. أوزان الكتل السياسية راح تبقى مثل ما هي متقاربة. نعم. فما راح يصير فد حدث لافت للنظر يخلينا نقول هاي الانتخابات تتميز على الانتخابات السابقة. أبدا، شأنها شيء أي انتخابات جرت قبلها. وصل الحد في بعض الكتل أنه تزيل من الخوف من الانتخابات المقبلة الإعلانات وحتى الدعايات الانتخابية. يعني شي يصير مثلا هذول اللي دا يخوفون الناس، قسم منهم يقولوا لهم اجى سلاح للمحافظات الغربية، قسم يقولوا لهم البعثيين راح يجون، قسم السنة راح ياخذون. ما تعبر على المواطن. المواطن ذكي ويعرف هاي الكلاوات بعد ما تمشي عليه. فهم لو يروح يدورون سوالف تدفع المواطن للمشاركة، هاي الشعارات ما تدفع الناس للمشاركة. برامجهم اللي يوعدون بها الناس وقادرين على تنفيذها هي اللي ممكن تخلي الناس يشتركون بالانتخابات. أما هاي الكلاوات فصارت قديمة مرة. طيب خلينا نحكي أيضا عن موضوع بصراحة الاستبعادات اللي شهدتها الانتخابات الحالية. شنو رأيك بها؟ إذا نريد نتكلم في الجانب السياسي والجانب القانوني، أغلبها كانت الصبغة السياسية طاغية. وفي قضية إدارة العملية عمل المفوضية صار تداخل كلش كبير يتقاطع مع القانون. الهيئة القضائية التابعة للمفوضية أخذت دور المفوضية في الاستبعادات أو في إرجاع المرشحين. نعم. وهذا بحكم القانون مو صلاحياتها. البعض يقول استهداف سياسي. طبعا استهداف سياسي، قلنا يعني أكيد استهدافات سياسية. ولا واحد مثلا مثل الأستاذ وائل عبد اللطيف والدكتور جمال الحلبوسي وشخصيات يعني كثيرة، الاستهداف السياسي واضح. يعني
إلهم. نعم. الهيئة القضائية مارست دور أعلى من صلاحية مفوضين الانتخابات، وبدت هي تقول هذا يرجع وهذا ما يرجع، بينما القانون يقول هي ترفع توصية تقول شين قدم لنا أدلة جديدة نوصي بإعادة للانتخابات أو نوصي باجتثاثه. طيب خلينا نحكي اليوم التأثيرات الإقليمية على الانتخابات الحالية، اذكر لنا هذا الموضوع. التأثيرات هنا راح تكون أكثر قوة وأكثر تأثير من الانتخابات السابقة، من خلال الضغط على مثلا على الكتل الشيعية في قضية رئاسة الحكومة. مؤكد راح الإيرانيين يكون لهم دور في هذا الموضوع، وكذلك القطريين والأتراك راح يكون لهم دور في قضية في ترتيب البيت السني. نعم. والأمريكان أكيد موجودين في المشهد. فهاي الاستقطابات الدولية في الانتخابات، تعرفين الأمريكان يريدون يحدون من النفوذ الإيراني، الإيرانيين يريد يثبتون أنهم الأقوى في العراق، والأتراك والقطريين يبحثون عن موطئ قدم. نعم. لذلك نعتقد أن التدخلات الدولية والإقليمية في هاي الانتخابات ستكون أكبر. برأيك اليوم أكو ولاية ثانية لرئيس الوزراء الحالي؟ صعب. يعني أنا أتكلم الآن، متغيرات الغد باكر ايش راح يصير ما أعرف، لكن إلى حد اليوم اللي دا نحكي به إلى الآن هو لا يحظى بدعم الإطار. نعم. الكتل السنية إلى الآن ما حاسمة أمرها معاه. نعم. حتى لو قالوا له إحنا وياك، إذا قالوا له إحنا وياك فتمشية أمور، لكن موقف ثابت ورصين في دعمه ماكو. الأكراد أيضا يعني موقفهم صعب. نعم. ومهما كان العدد اللي راح يجيبه رئيس الحكومة فما راح يصل للعدد اللي جابه المالكي بال2010 أو بال2014 عفوا. ما راح يقدر يجيب العدد. وقضية الولاية الثانية مرتبطة بالتوافق السياسي، ما مرتبطة بعدد الأصوات اللي راح يجيبها وعدد المقاعد. طيب إذن أكيد إحنا مكملين حوارنا لهذا اليوم بليش سياسة معك أستاذ محمد. أكيد أروح لفاصل، من بعدها راجعين ومستمرين معكم مشاهدينا. بالعودة مشاهدينا من بعد هذا الفاصل مع ضيفنا المميز لهذا اليوم السياسي المستقل الأستاذ محمد سلمان الطايح. حياك الله من جديد. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. بصراحة أنا واحدة من عامة الناس، شلون اليوم نقنع المواطن العراقي بالمشاركة بالانتخابات؟ بصراحة صعب. أولا الوقت فات. حتى تدفعين الناس للمشاركة في الانتخابات يحتاج 6 أشهر قبل الانتخابات. الكتل السياسية بعد شهر وإلى الآن ما طرحوا برامجها، ولا كتلة سياسية قالوا إحنا راح نسوي، راح نعمل، راح نغير، راح كذا. فماكو، ما تقدر تدفعين الناس بآخر شهر. حدث ماكو يتزامن مع اعتكاف المرجعية. المرجعية ما لها دخل. المرجعية ما تتدخل، لا تتدخل، لا تقول للناس شاركوا ولا لا تشاركوا. طيب منا المرجعية ساكتة ومعتكفة، ومنا الكتل بدون برامج. تأثير المرجعية اليوم مهم جدا في مشاركة الناس بالانتخابات. طبعا أكيد لا شك. المرجعية صوتها عالي ومسموع، وجزء كبير من عزوف الناس هو أنه دا يشوفون المرجعية غالقة أبوابها على السياسيين وما دا تتدخل. جزء كبير. نعم. فأكيد الصوت المرجعي صوت عالي ومؤثر ومهم. نعم. خلينا نحكي عن رئيس مجلس النواب. راح تكون له دورة ثانية في مجلس النواب. منو دكتور محمود؟ دخل يفوز أول مرة، وعود بعدين تكون له فرصة ثانية. احنا نعتقد أن الدكتور محمود ما راح يفوز بالانتخابات. نعم. وعدم فوزه بصراحة راح يشكل انتكاسة إلى تحالف السيادة تشريع، لأنه تعرفين حضرتك المنافسين في بغداد، السيد السوداني راح يجيب رقم وقدره، الحلبوسي راح يجيب رقم وقدره، محمود القيسي بالعزم راح يجيب رقم وقدره. تجين على السيادة تشريع تسلسل رقم واحد، اكو احتمالية كبيرة انه ما يفوز. ليش؟ شنو السبب؟ يعني احنا اللي نسمعه من
على الأقل من ديرته اللي هي الطارمية والمشاهدة لحد أول البارحة احنا كنا هناك، ماكو رضا لا عن أداء لا عن تواصله معاهم. الرأي العام في مناطقه ضده مو معاه. الرأي الشعبي طبعا الناس تسألوا، يعني احنا نسألهم تنتخبون دكتور محمود، يقولوا لا ما ننتخبه، ويقولوها بمنتهى الصراحة. ويروحون يعني أغلب الناس اللي شفناهم يريد يروحون باتجاه عناصر شبابية مثل الأستاذ آراس اللي هو مرشح العزم أعتقد، له قاعدة جماهيرية كبيرة. فأعتقد أن فرص الدكتور محمود في الولاية الثانية معدومة، مو شبه معدومة، معدومة. طيب خلينا نفتح ملف آخر، ملف المهجرين والنازحين. اليوم أكو يعني لا زالت أكو معاناة بخصوص هذا الملف في العراق، وهل يا ترى أنه أكو حلول مستقبلية لهذه الطبقات؟ هذا الملف استنفذ كل أغراضه. آخر قرار اتخذ رئيس الحكومة بإرجاع نازحي العوجة. نعم. هم طبعا ذولا نازحين العوجة قاعدين في منطقة تبعد كيلومترين عن العوجة، هنا مسموح أن يكون موجود وهنا ما مسموح ترجع. طيب هو أنا المواطن نفسي إذا جيت قعدت بالعوجة أو على بعد، كذلك الحال بالنسبة لنازحي جرف الصخر، أغلبهم موجودين في منطقة ما تبعد أكثر من 5 كيلومترات. فالملف أصبح ملف مزعج وملف معيب، وصار عيب واحد يستثمر بمعاناة العراقيين وآلامهم وأطفالهم ونسام. عيب يعني، كافي هذا ملف النازحين صار عيب أنه إلى الآن بعد 8 سنوات أو 9 سنوات بعض الناس هذا يرجع وهذا ما يرجع، هو يقرر مصير العراقيين. طيب وبالنسبة للمناطق المتنازع عليها راح يكون هل البعد الأمني اليوم سيكون حاضرا في المشهد الانتخابي بالنسبة للمناطق المتنازع عليها؟ ما أعتقد. المناطق أغلبها مستقرة ومقسمة تقريبا، يعني ما لقيصر وما لكسرى لكسرى. المناطق التابعة تحت نفوذ الأحزاب الكردية للأحزاب وللأحزاب العربية للأحزاب. فما أعتقد. الملف الأمني مو ساخن، مو حاكم. نعم. باستثناء قضية الآن تثار في وسائل الإعلام، هي استخدام الحشد الشعبي في الانتخابات. هنالك معلومات تقول دا يجبرون الأعضاء، دا يجبرون المنتسبين، وهذا يتطلب صراحة تدخل مباشر من السيد فالح الفياض. هاي السمعة مو حلوة أنه تستخدم الأجهزة الأمنية والقوات الأمنية في إجبار الناس على التصويت لهذا أو ذاك. من المهم شراء الأصوات، وشراء الأصوات هاي بعد هاي الكارثة الأخرى. المفوضية ساكتة، ناس دا يطلعون يقولون يحجون وعلى أعلى المستويات، والمفوضية ما دا تتخذ إجراءات. فالمطلوب من السيد فالح الفياض أن يؤكد على أن الحشد لن يستخدم في العملية الانتخابية ولن يجبر الناس، والمفوضية كذلك اطمئن الناس على أن قضية شراء البطاقات راح تتبعها إجراءات صارمة، منها أنه المرشح اللي دا يشتري البطاقات يستبعدوه من المنافسة. طيب خلينا نحكي عن ملف التعويضات. هل تخشون أنه يتحول إلى مادة انتخابية؟ فات الوقت. يعني حتى لو اتخذ قرار الآن في أن يعوضون المحافظات والمناطق المتضررة من العمليات الحربية، فما راح يلحقون، ولا المواطن اللي بيته مهدم أو هو نازح راح يصدق بيهم الآن. راح يقول دا يضحكون علينا بالانتخابات، يريدون ننتخبهم وراها، لا يعوضوننا ولا يرجعوننا. فوقتها فات هاي القصة. طيب شلون تتوقع تكون خارطة الأحزاب السياسية في محافظاتنا الغربية وحتى الشمالية؟ الخارطة واضحة. الأول كرديا سيكون السيد مسعود البرزاني. نعم. والثاني سيكون الاتحاد الوطني وباقي الكتل، يعني راح تأخذ حصتها. في الساحة السنية المنافسة أشد بين القوائم الثلاثة: العزم، تقدم، السيادة. نعم. أرقامهم راح تكون متقاربة، دعاياتهم الانتخابية ممتازة، مرشحيهم ممتازين، تسويقهم جيد جدا. فالتنافس راح يكون بين ذن القوائم الثلاثة. والقائمة الرابعة اللي ما راح تصل إلى مستواهم هي قائمة الحسم. نعم.
في الساحة الشيعية لا، الساحة أكثر ضبابية. من راح يكون الأول؟ ائتلاف دولة القانون، ائتلاف السوداني، شيخ قيس الخزعلي. ما حد يقدر يتنبأ بالقائمة الأولى أو القائمة الثانية شيعيا. طيب، لكن الساحة السنية والكردية أكثر وضوح. راح أعتبر هذا السؤال الأخير، ومن خلال حضرتك أنا أريد أسمع حال أي مواطن عراقي. نعم. مستقبل العراق شلون راح يكون؟ مستقبل العراق على الأقل السنتين القادمة نعم. مستقر، أي اضطرابات ماكو، الحكومة ستمضي، نعم. مجلس النواب سيمضي، والوضع سيكون هذا على الأقل لسنتين قادمة. أما ما يشاع حول استهدافات وقصف وتغييرات ومظاهرات، هذا يدخل في باب الإعلام التقليدي. أما إحنا كسياسيين إما مصادرنا ومعلوماتنا تقول أن العراق سيكون مستقر على الأقل السنتين القادمة. نعم. طبعا أنا أشكر تواجدك معنا لهذا اليوم، الشخصية المميزة الحقيقية خلينا نقول، الأستاذ المستقل محمد سلمان الطائي. شكرا لك بليش سياسة. أهلا وسهلا، مرحبا، سعداء. أهلا وسهلا. إذن مشاهدينا، وصلنا معكم لختام حلقتنا لهذا اليوم من برنامج ليش سياسة. انتظرونا بحلقات أخرى. بالختام تقبلوا تحياتي، أنا رائدة فاضل، وتحيات كل كادر العمل. مع السلامة.